اذا عندك شخص يكره البيض او قنقينه او يتعيقل عليك وما يعجبه العجب، تعال اقول شو تسوي له من اكله راح تعجبه كلش وراح يحبها. طبعا طبخه كلش سهلة ولذيذه، هي مخلمه مع لحم مع خضروات. هنا حبايبي عندي ربع كيلو لحم، سلكته وحمسته حمسه كلش زين. اضيف له هنا فلفل وبصل، احمسه حمسه سويه بين ما يذبل البصل والفلفل. اضيف له شوية بهارات، وشنو اللي عندك ضيفي له، اذا كان عندك سبع بهار، شوية فلفل اسود، عادي ماكو اي اشكال. على صفحة اني شنو ثارمت لي هنا مكعبات طماطم، راح اخليها على نار هادئة تتسبك كل المواد سويه، راح اقبقها وتستوي. على صفحة مسوي انا بتيتة مكعبات مقليتها وحد بدهن، على مود تطلع كلش كلش طيبة وكلش لذيذة. انصحكم تسووها، تفيدكم مرات وجبة فطور، اقصد وجبة سحور او وجبة ريوق. حبيت اشارككم بهذا الفيديو.